السلام عليكم بنات، صباح حبيباتي، لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ في امان الله، احوالكم طيبه؟ نتمنى تكونوا كاملين ان شاء الله على خير يا ربي وبصحه جيده يا ربي. اليوم البنات رجعت لكم جبت لكم واحد لا غوسيت ان شاء الله اللي بغيت نشاركها معكم. بغيت نحضر واحد الشهيوه كتعجبني بزاف وكتروقني، وكان ملي نحضرها كنحس براسي كناكل شي حاجه مفيده ومفيده بزاف للصحه ان شاء الله. واليوم جيت نتقاسمها معكم اللي هي لي زونشوا مرقدين. هنا البنات ان شاء الله غادي نحتاج الكيلو ديال لي زونشوا. ان شاء الله خديت كيلو دي زونشوا باقيين جداد غزالين كيحمقوا. جوا منهم خديتهم، نقيتهم، جبتهم للدار بيان سور ونقيتهم، حيت لهم الراس وحيت لهم السنسول وحيت لهم داكشي اللي مهم كيتحيد، حيت السنسول وحيت لهم شويه ديال الشوك من الجناب. دابيتود كنحيدو واحد البانس، دابا حيدتهم غير بيديا لان اكتشفت بان الخل كيدوب الشوك ديالو. دونك ما بقيتش نخدم فيهم، كناخذش فيهم مده كبيره باش نحيد منهم الشوك. احتفظت به، حيدت الشوك اللي مهم اللي هو السنسور كيف ما كتشوفوا انتم اللحيمه ديالهم. خليتهم ما فرقتهمش اوندو، خليتهم صحاح. خليت سميتو لونشوا صحيحه كيف ما كتشوفوا. مهم في هادشي كله انه يخصو يتغسل ويدرس تقدر لواحد الفتره طويله، يعني واحد ساعه المكان ولا ساعتين كيستقدر باش نشف منه الماء مزيان ان شاء الله يا ربي. ونتمنى هاد الوصفه ان شاء الله تروقكم وتعجبكم. انا غادي نحتاج البابي ادابل اللي كينشف اللي كنشفوا به في الكوزينه عندنا. كنفرش بلاطو كنحط فيه البابي ادابل ديالي، كنستفوا على البلاطو كامل. غادي نحتاج هنايا الملحه كيف ما كتشوفوا. غادي نحط من بعد ما استفت البابي ادابل ديالي غادي ناخذ لي زونشوا، غادي ناخذ الملحه ديالي وغادي نديرها على البابي كامل. كنعمر البابي كامل بالملحه كيف ما كتشوفوا. فوالا بهاد الطريقه. نخلي حتى بلاصه بيان سور ما نكثرش الملح بزاف وما نقللهاش. فوالا كيف ما كتشوفوا. كنستمر على هاد العمليه حتى نكمل البلاطو ديالي كامل. وكنبدا كنستف لي زونشوا ديالي على كنخلي الظهر ديالهم هو الفوقاني، كنحط اللحيمه على داك الملحه وكنستمر في التستيفه ديال لي زونشوا حتى كنكمل البلاطو ديالي، حتى كنكمل لا كونتيتي اللي غادي نحتاج في داك البلاطو. وبالنسبه لي زونشوا راكم عارفين الفائده ديالهم، الفوائد ديالهم الكثيره. هما غنيين بلا فيتامين دي وغنيين بلا فيتامين او، لا فيتامين ا باردون، وغنيين بلا فيتامين بي. دونك المنافع ديالهم غنيه جدا وكيجيو فريمون ان ديليس، ما تسخاوش تحيدوهم من فمكم، كيجيو فنين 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 فنين. وغادي نستمر في الاستفاده ديال البلاطو ديالي ديال الحوت ديالي ديال لي زونشوا بهذه الطريقه حتى كنعمر البلاطو ديالي.
من بعد ما كملت البلاطو ليطاج الاول ديال لي زونشوا ديالي، كنعاود نزيد الملحه، كندير الملحه فوق لي زونشوا بالطريقه اللي درتها في الاول. يعني كنعمر ماشي بزاف، ما نكثرش وما نقللش، يعني كنعمر جميع البلايص كاملين ديال اللي فوق لي زونشوا، كنعمر مزيان الملحه، ما كنخلي حتى بلاصه بالطول وبالعرض. من بعد كندير البابي ديالي، حيت هاد البابي مهم، هاد العمليه مهمه البنات، ان هي اللي كتنشف لي زونشوا ديالي، كتحيد منهم الماء، وكنضمن الطرقاد ديالي يجي زوين ويجي رائع وينجح ويطولوا ليا في الثلاجه، يعني يبقاو ليا مزيانين واحد المده طويله اطول. دونك كنستمر على هاد البابي، كنديرو البابي كنديرو كامل على لي زونشوا ديالي، وكنعاود ندير الملحه من الفوق، نفس العمليه درت في الاول. كنعمر عاوتاني هاد الطبقه بالملحه بهاد الطريقه اللي كتشوفوا. اي نوع الملحه، ماشي شي نوع معين، يعني هذه بين قوسين، اي نوع الملح يمكن لك تستعمل. وكنبدا نستف في داكشي اللي بقى ليا ديال لي زونشوا، شي بقى لي ما يعمرش البلاطو، يعني غادي يعمر تقريبا غير شويه ماشي بزاف. فوالا البنات، انا كملت التستيفه اللي بقات ديال لي زونشوا. كنعاود ندير الملحه من الفوق مزيان، نديرها كامله على لي زونشوا. وكنسد بالبابي ديالي عاوتاني، نحط البابي ديالي فوق من لي زونشوا بهاد الطريقه اللي كتشوفوا. فوالا البنات، وكنحتفظ كندير هاد العمليه لمده ساعتين حتى ل3 سوايع. ما كاينش مشكل حتى ل4 سوايع، يعني لما كانش الشمس عليا في الوقيته اللي غادي ساعتين و 3 سوايع، تقدر تخليهم حتى ل4 سوايع. فوالا البنات، من بعد ما خليتهم 4 سوايع تقريبا، هانتوما كيف ما كتشوفوا البابي ديالي كله شرب داك الماء اللي بقى. هانتوما اللحمه ديال لي زونشوا كي كتولي بحال كتولي مقده، يعني بحال القديد، كتولي حمراء، ما كتبقاش في لونها اللي شفناه في الاول. كتشرب الماء مزيان، هذيك الملحه هي اللي كتعاون الحوت يخرج داك الماء اللي لداخل فيه. فوالا هانتوما كما كتشوفوا البابي ديالي كيولى كله عمر بالماء. ودابا غادي درتو في هذا الاناء باش غندير له الخل الابيض. عندي كيلو ديال لي زونشوا تقريبا، كيهز ليا تقريبا قرعه قل ربع قرعه ديال السيترو. فوالا كندير الكميه ديال الخل ديالي حتى كيتغطاو لي زونشوا، خصهم فريمون يتغطاو، يعني يكون الخل كافي عليهم.
تيتغطاو مزيان بهاد الطريقه باش كنضمن انهم كيطيبوا. انا كنستعمل الخل الابيض. من بعد كنغطيهم باش غادي ندخلهم للثلاجه. فوالا غادي يباتوا ليله كامله ان شاء الله باذن الله. خصهم يباتوا ليله كامله في الثلاجه حيت هاد الخل كيعاودهم باش كيساعد لي زونشوا باش يطيبوا، يوليو لنا كيترقدوا يعني باش كيوليو موجودين للاكل. فوالا البنات رجعت لكم بلي زونشوا ديالي من بعد ما بيتهم ليله كامله في الثلاجه. دابا تقريبا مع الظهر كنصوبهم يعني ليله والصباح تقريبا كيف ما كتشوفوا. فوالا الشكل ديال لي زونشوا ديالي، نوريكم الشكل ديالهم من اللحم ديالهم كي كتولي بيضه. يعني هذا كيعني بانهم الخل دار ليفي ديالو، دار الفعاليه ديالو، كتولي اللحم جاهزه يعني لونشوا كتولي جاهزه للاكل، كطيب بحال اللي كطيب. ولا كيف ما كتشوفوا راهم كيجيو رائعين بواحد الشكل كيحمق يعني كل ما تحمله الكلمه من معنى. هنا غنحتاج لزيت الزيتون، غنحتاج لسكينجبير، الزعتر، البزار الابيض مخلط شويه د الكحل. غادي نحتاج لورق سيدنا موسى، شويه د اليازير، وغادي نحتاج الفلفله حمراء مشويه وهي فلفله حمراء وخضراء مشويين، ونحتاج الثومه كثيره كيبغي الثومه هنايا. ان شاء الله غادي نوجد المواد ديالي نحضرها، وغادي ندير اليوم 2 وصفات ان شاء الله. واحده غنديرها بالاعشاب وواحده غادي نديرها بالفلفله حلوه. ولا البنات من بعد ما رجعت لكم من بعد ما طحنت المكونات ديالي اللي هي اليازير والزعتر وورق سيدنا موسى، طحنتهم وحكيت السكينجبير ديالي والثومه، وقرطت الفلفله ديالي الحمراء والخضراء من بعد ما شويتهم بيان سور. تقدروا ديروهم خضرين، تقدروا ديروهم مشويين، كيبقى الاختيار ديالكم. وهنا لي زونشوا الملحه ديالي ما غاديش نسخن عليها، ما غنديرهاش لان ديجا لي زونشوا ديالي رقدتهم في الملحه. وهنا بين قوسين يعني لي زونشوا الى بالنسبه للطريقه ديال لي زونشوا بالملحه، الا درتو الملحه كثيره ما كتفوتوش ساعتين 3 سوايع ديال الترقاد فيها. الا درتو الملحه قليله تقدروا تخليوها حتى ل5 ديال السوايع ماشي مشكل، حيت الملحه كتكون قليله وخص باش يترقدوا يعني باش يتقددوا يعني اللحم الماء يتشرب يحيد منه الماء. داك لي زونشوا خصو مده اطول. دونك هنايا باش نوريكم شنو خصو يدار اكزاكتومون. وهنا غادي نحضر ان شاء الله كيف ما قلت لكم 2 ديال الانواع ديال المارينات ديال لي صوص اللي غادي ترقدوا فيهم لي زونشوا. هنا غادي ندير لكم 2 طرق ديال الترقاد، يعني 2 طرق ديال لي صوص اللي غادي ندير لي زونشوا. واحده غنديرها بالثومه والفلفله والسكينجبير والبزار وزيت الزيتون. وحده غادي نديرها بالاعشاب يعني باليازير وورق سيدنا موسى والزعتر والبزار والثومه والسكينجبير وزيت الزيتون. والملحه بيان سور كنأكد كنستغنى عليها ما كنديرهاش. هنا الخل نقدر نديرو نقدر ما نديروش، كيبقى اختياري. انا كنبغي الحموضه شويه كندير الخل اللي رقدت فيه لي زونشوا، كندير تقريبا 2 معالق في الزلافه، وكندير 2 معالق ونص ديال الاعشاب ديالي. هذه الطريقه الاولى ديال الترقاد ديال لاصوص. كندير راس معلقه ديال البزار الابيض كيف ما كتشوفوا. البزار الابيض كندير فيه انا الاكثريه البيض، كندير شويه ديال الكحل، كيعجبني البيض على الكحل.
هو صحي اصلا راكم عارفين. هنا كندير نص الكميه ديال السكينجبير ديالي، كنحتفظ بالنصف الاخر لاصوص الاخرى. وهنا كندير نصف الكميه ديال الثومه ديالي، الثومه لي زونجوا كيبغيو الثومه شويه باش كيجيو منسومين. وكندير زيت الزيتون ديال القياس اللي بغيت، هذا كيبقى اختياري، كل واحد كيدير القياس اللي بغا. انا كنبغيهم منسومين بزيت العود. وبالنسبه للخل كنعاود نكرر، تقدروا ما ديروش الخل، اللي ما باغيش طيبه الحموضه ما يديرش الخل، حيت زيت العود بوحديته معاهم كيهرس لهم داك الملوحه وداك الحموضه. واصلا الملوحه كتهرس مع الخل، ملي كيبات ليله كامله ما كتبقاش الملحه في لي زونشوا تقريبا، يعني كتبقى غير شي شويه، واحد الكميه بسيطه، يعني ما كيجيوش مالحين نهائيا. انا كنخلط لاصوص ديالي مزيان، كتجي رائعه بالمنسمات. هادو المنسمات. انا كنحضر لاصوص الثانيه ديالي، كندير نفس الطريقه. الخل تقدروا تستغناو عليه، اللي ما كيبغيش الحموضه ما يديرش الخل، كيجيو ديك الساعات كيجيو نورمال عاديين زوينين. كدير سكينجبير ديالي حتى هويا اللي بقى ليا، وكندير الثومه ديالي حتى هي. وندير راس معلقه ديال البصل البيض مازال في الاول، زيد شويه. هذا كندير فيه الفلفله، وزيت الزيتون ديالي القياس اللي بغيت، كيبقى اختياري. وكنخلط لاصوص ديالي، بهذه الطريقه كما كتشوفوا. كنخلط مزيان، وهادشي اللي كنطلب منكم تحرصوا على النظافه ديال هادشي باش يطول لكم في الثلاجه مزيان، لانها لو كونسيرف راكم عارفينه تري سنسيبل، ما كانش النظافه ما يصدقلكش. هنا كناخذ لي بواط ديالي اللي غادي ندير ديال الساج. انا كنحرص دائما على لي بواط ديال الساج في هادشي ديال الكونسيرف. من بعد ما عقمتهم ونظفتهم بيان سور كنديرهم في الماء طايب كيغلاو شويه، وبعد كنحيدهم نشفهم مزيان من الماء وكنستعملهم. غادي ندير لاصوص ديالي الاولى، نفرش لي زونشوا ديالي بهذه الطريقه. فوالا فوالا. وكنكب لاصوص ديالي، كيجيو رائعين البنات، وحق الله العظيم كيجيو كيحمقوا. انا كيعجبوني كنفطر بهم، كنتعشى بهم، نقدر نتغدى بهم، ما كاينش مشكل. ماشي في نهار واحد بيان ماشي في نهار واحد بيان نقدر ناكلهم كل نهار، يعني في اي غرفه في اي وجبه نقدر ناكلهم، كيجيو كيحمقوا فنين. هذا كتفاداو بهذه الطريقه، كتفاداي الحوت مقلي المقليات بزاف، لانه انا المقليات ما عنديش معاهم بزاف، وبهذه الطريقه كيعجبني وكنحس براسي انني كنستافد منهم. فوالا كنستمر على هذه العمليه حتى كنعمر لابواط ديالي. كيلو تقريبا كيدير ليا 2 بواط.
واللي ما فيه ما ديرهم البنات تما العائله تعيط ليا ونديرهم ليها افيك بليزير، ما كاينش مشكل على الراس والعين. تعيط ليا غير تقولها لي نوجدهم ليها على راسي وعيني. فوالا كنستمر بهذه الطريقه. دابا غندير النوع الثاني ديال لاصوص ديالي. كنفرش الفلفله وندير لاصوص ديالي لتحت. وكنصف لي زونشوا ديالي. دابيتود كنستعمل لي كونفات في الطرقات لانه سورتو مع الحوت. مي ما عنديش دابا لي كون، مي حرصت على النظافه ديال يديا بيان سور. فوالا بالطريقه. تقدروا اللي ما عندوش زليفات بحال هكا يبدا بواطه هكا، يقدر يدير في القراعي، حتى القراعي ممكن. غير هو بوغ انفو، يعني بوغ غير بين قوسين، بالنسبه للطرقات ديال لي زونشوا كنفضل انني ندير اناء صغير، يعني بواطه دي بوتيت بواط، على انني ندير بواطه كبيره. علاش؟ حيت الا الكونسيرفي لا تحل كيقدر يخسر. اللهم كندير اون بوتيت كونتيتي اللي غادي ناكل مثلا في 3 جوغ ولا 4 جوغ، ونسد نحيد هذيك البواطه ونحل واحده اخرى جديده. بهذه الطريقه كنحافظ على لي زونشوا ديالي مده اطول. وبهذه الطريقه اللي وريتكم تقدروا تحافظوهم عليهم حتى 3 شهور كيبقاو في الثلاجه، ما كاينش مشكل. وهاد لي زونشوا كينفعوا الناس، العيالات الموظفات بزاف، والناس اللي خدامين ما عندهمش الوقت، كيجيو مزروبين مثلا بين 12 و 2 ولا في الصباح، يعني كيخرجوا يتنفعوا بهم بالفطور، كيكون فطور مزيان يعني متكامل، غذاء متكامل. ولا في الليل ما فيهاش المراه ما طيب ولا اي واحد يعني ما فيه ما يطيب، كيقدر يدير ان بوتي ساندويتش افيك، ولا ميم لي بيتزا افيك دي توست كيجيو كيحمقوا، كيجيو غزلان. بهذه الطريقه كنستمر في الطبقه الثانيه، في الطبقه الثالثه، وكنسد بلاصوص ديالي. بهذه الطريقه البنات سديت لي زونشوا ديالي. فوالا كيف ما كتشوفوا كيجيو رائعين، كيجيو كيحمقوا. باش هيتكم فيهم كيجيو بطريقه جوج طرق مختلفين. اللي باغي الاعشاب كياخذهم الاعشاب والثومه بيان سور سكينجبير، واللي باغي بالفلفله حلوه وبالثومه وبالبزار وزيت العود وشويه ديال الخل ديالهم نيت، راه كيجيو رائعين. هادو جوج طرق صحيين 100%، وان شاء الله يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم، وان شاء الله غتذوقوهم وغادي يعجبوكم. راه كيجيو هائلين، كيجيو رائعين بكل المقاييس. وهذه من المسائل اللي كيحطها الانسان كيوجدها وكيديرها في الثلاجه، في اي اتو مومون يقدر ياكلها، في الصباح، في العشيه، في الليل، يتعشى بها اي حاجه، يعني مع لي توست ومع البان غريي مع الخبز بلدي كيجيو كيحمقوا بالصحه والراحه. ونتمنوا ينالوا الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي، وتجربوهم ويعجبوكم ان شاء الله، ونتلاقاو في التقديم النهائي. فوالا البنات، بعد ما قدمت لي زونشوا ديالي حطيتهم في الخضر، يعني التقديم النهائي ديالهم هو هذا. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم ويرقوكم وتجربوهم ان شاء الله. راه ما غاديش ندموا عليهم، وراهم مفيدين بزاف للصحه. ان شاء الله ان شاء الله تجربوا هاد لاغوسيت وتعجبكم ان شاء الله، وتردوا عليا الخبر، تصيفطوا ليا كومونتير وتقولوا لي شنو رايكم فيها ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو ديالي وتفعلوا الجرس ان شاء الله باش يوصلكم الجديد، وتابوناو ان شاء الله. والى فيديو مقبل، ونتمنى ان شاء الله تدعموني دائما وتكونوا بجنبي، والله يوفقني ويوفقكم لكل خير. وكنبوسكم حبيباتي بزاف، والله يخليكم ليا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل.